بسم الله الرحمن الرحيم. يا قاضي الحاجات يا سند يا صمد يا رب، يا منجح الطالبات يا سند يا صمد يا رب، يا مجيب الدعوات يا سند يا صمد يا رب، يا سامع الأصوات يا سند يا صمد يا رب، يا كاشف الكربات يا سند يا صمد يا رب، يا رافع الدرجات يا سند يا صمد يا رب، يا مؤتي السؤلات يا سند يا صمد يا رب، يا موزن البركات يا سند يا صمد يا رب، يا مقيل العثرات يا سند يا صمد يا رب، يا محيي الأموات يا سند يا صمد يا رب، يا ولي الحسنات يا سند يا صمد يا رب، يا راحم العبرات يا سند يا صمد يا رب، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعل لي ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري يا قاضي الحاجات يا سند يا صمد يا رب يا منجح الطالبات يا سند يا صمد يا رب يا مجيب الدعوات يا سند يا صمد يا رب يا سامع الأصوات يا سند يا صمد يا رب يا كاشف الكربات يا سند يا صمد يا رب يا رافع الدرجات يا سند يا صمد يا رب يا مؤتي السؤلات يا سند يا صمد يا رب يا موزن البركات يا سند يا صمد يا رب يا مقيل العثرات يا سند يا صمد يا رب يا محيي الأموات يا سند يا صمد يا رب يا ولي الحسنات يا سند يا صمد يا رب يا راحم العبرات يا سند يا صمد يا رب حسبنا الله ونعم الوكيل